عندك كده salut Rico. Merci pour ta gentille invitation pour visiter ton pays. Le Brésil, ma journée dans le club commence à 7 heures. Avant l'entraînement, je me lève à 5h30, je me douche et prends mon petit déjeuner. J'arrive au club avant 7 heures. L'entraînement commence par le jogging pour 20 minutes. Puis, on fait des exercices avec l'entraîneur de la forme physique. L'entraîneur, de la forme physique. Les joueurs, ah, euh, joueurs passent les ballons pour 30 minutes et se divisent en deux équipes. L'entraîneur nous donne quelques recommandations avant de commencer un match de 90 minutes. On termine l'entraînement à 10 heures, on répond l'entraînement à 15 heures pour 3 heures. On se prépare bien pour le match final du tournoi contre le club de Nice. Nice دي مدينة في فرنسا. Le samedi, c'est congé, je fais de l'escalade avec les copains à la montagne. J'adore. ريتشارد طبعا اللي بعت الكلام. ندي دقيقة كده ونفكر بالأسئلة، ولا أنت بصيت على القطعة دي واخدة فكرة عنها قبل كده؟ نبدأ نحل الأسئلة على طول. ريكو أبيت. ريكو أول واحد. أول واحدة، لأن هو قال الكلام ده في أول سطر فعلا، قال له أو بريزيل. كلام جميل. ريكو انفيت ريتشارد تاني واحد. ثاني واحدة. تعظيم سلام. لو سامدي ريتشارد باس سا جورني. تاني واحد. ثاني واحدة، لأنه قال له إنه هيقضي يوم السبت في الإسكالات تسلق الجبال، وبالتالي هيكون الكلام ده في الجبل. ريتشارد جو ان ماتش دو فوتبول بور. آخر واحد. آخر واحدة اللي هي معناها إيه؟ ساعة ونص. جميل جدا، اللي هي 90 دقيقة بتاعتنا. برافو، ده كلام محترم. ريتشارد غريب أو كلوب. آخر واحد. آخر واحدة كانزور يعني. يعني الساعة 3. هو كده. اه. لما نشوف نرجع القطعة. عايز السؤال؟ لا، قدامي هي تالت سطر من تحت. السطر الثالث بيتدرب من أسفل يعني. أيوه. كاتب إيه بداية السطر ده فين؟ لانترونامون. بعد كلمة 90 دقيقة. On termine l'entraînement à 10 heures. ننهاها. On répond l'entraînement à 15 heures pour 3 heures. طب نرجع للسؤال تاني، بيقول هنا بقى إيه؟ هو بيوصل ريتشارد النادي الساعة يصل كام؟ النادي. وصل الساعة كام النادي؟ أنت قلتي الساعة 15، اللي هي الساعة كام؟ 3. 3. طب هو رايح أصلا الساعة 3 بس كده صاحي من الساعة 7. طب نرجع كده للقطعة تاني ونبص للسطر الثالث من فوق. قد يكون كلامك صح، قد يكون كلامك فيه خطأ. هنشوف مين اللي صح مين اللي غلط. أنا لمحت حاجة كده في السطر الثالث من فوق بقى، اللي هي تاني إجابة. اللي هي جريف أو كلوب أصل النادي avant 7 يعني. قبل الساعة 7. طب نبص على الإجابات بقى. هل كلامك كده كان مظبوط؟ لا، هتبقى هي تاني واحد. جميل جدا، صح كده. طيب نبص على السؤال اللي بعده. l'entraînement se termine على الشمال اهي. التدريب بينتهي après midi ولا soir ولا midi ولا le matin؟ وبعد اذنك ركزي في السؤال ده. نرجع للقطعه. فهمت دلوقتي السؤال هو عايز طالب ايه؟ اه.
تمام. يبقى له متان. تبقى لو ماتان. آخر كلام. أيوه. طيب اثبت لنا الكلام ده من القطعة بعد إذنك يا مستر، هنرجع للقطعة تاني. إيه؟ هي قايلة الأخيرة. هي قالت الأخيرة، احنا هنشوف دلوقتي إيه؟ تقول اللو ماتان. هنشوف هل هي الإجابة صحيحة أم خطأ. اثبتي لي الكلام ده من القطعة بقى. في السطر الرابع من فوق. ايوه قالت ان l'entraînement commence par le jogging pour 2 minutes puis on fait des exercices avec l'entraîneur de la forme physique. فين بقى الكلام ده؟ لأ، اللي هي un termine l'entraînement à 10 heures. انت عايزك بقى، انت عايز السطر الرابع من تحت بقى مش من فوق. أيوه. صح كده؟ يبقى on termine l'entraînement، بننهي التدريب الساعة كام؟ 10. حلو، بعدها على طول قال ايه؟ بنبتدي الساعة 15 لمدة 3 ساعات. يبقى يخلص على الساعة كام؟ 18. ده كده 15 دي الساعة كام؟ الساعة 3. وثلاث ساعات. 6. يبقى كده التدريب هينتهي امتى؟ بعد الظهر. انت متأكدة؟ بعد الظهر دي من هو قال بيخلص الساعة 10 يبقى واحدة واحدة لخمسة، ده اسمه بعد الظهر. من بعد خمسة اللي هي 6 و7 وكام ده اسمه مساء، يبدأ المساء. دي توقيتات عالمية مش عندنا احنا بس، ده في كل مكان في العالم. قد تكون المعلومة مش واصلة لنا بالنسبة لناس كتير جدا ما تعرفش المعلومة دي، لكن بحكم احنا دراستنا أو شغلنا يعني، فبندرس أو بندرس المعلومة دي للطلبة يعني. إن من واحدة لخمسة ده إيه بعد الظهر. إنما كده أنت بتقولي هيخلص، هيبدأ 3 ويقعد 3 ساعات. يعني هو في المرحله الاولانيه انهى التدريب بتاعه وخلص كان الساعه 10، وبعد كده عمل في تدريب تاني من الساعه 3 للساعه 6. 6 يبقى كده انت تجاوزت الساعه 5، يبقى كده دخلت في المساء. هو بيقول لك التدريب هينتهي امتى؟ هو ما قالش التدريب بتاع فتره صباحيه ولا فتره مسائيه، هو بيتكلم عن التدريب عمومي. فبالتالي اجابتك كده هتعاد النظر فيها، هتختاري مين؟ الثانية. الثانيه. وذلك اول ما قلت لك السؤال ده قلت لك ايه؟ خلي بالك وركزي في السؤال ده بالذات، لانه في انا عارف الحته الخداعه دي. جاب لك كلمه ترمين اديزور، ننهي التدريب الساعه 10، بس دي الفتره الاولى. لكن انا بقول لك التدريب سو ترمين بينتهي وسكت، ما وضحش بقى فتره اولى ولا فتره ثانيه، يبقى بيتكلم هنا في ايه؟ شموليه عن التدريب عمومي، فبينتهي في المساء التدريب، عشان ما نتخدعش فيه. طيب ريتشارد براتيك deux sports extrêmes trois sport football seulement de genre deux sport. برضه ركزي في السؤال ده، نرجع للقطع. عايز تبص على الاسئله تاني؟ أنا فاتحاها قدامي، مش جميل، يعني لازم مش محتاجين نطلع نطلع منها. وننزل يعني. جميل. أيوه. يعني انت قدامك القطعه. أيوه. جميل، قول لنا الاختيارات هتكون ايه؟ كل ده. اه. آخر واحدة. اخر واحده، ليه اخترت اخر واحده؟ عشان هو بيمارس رياضة عنيفة اللي هي الاسكالاد، وبيعمل الجري والفوتبول اللي هي مش عنيفة ولا حاجة. ف... بيعمل الجري والايه؟ والفوتبول. يعني كده 3. اه. طب ازاي هو قال هنا دول في اخر واحده؟ اه، تاني واحدة. انت متاكده؟ أيوه. طيب اثبتي لي الكلام ده من القطعه، نرجع يا مستر كده للقطعه تاني. هي في السطر الرابع. في السطر الرابع الايه؟ بيجري لمدة 20 دقيقة.
حلو. طب والجري ده اصلا من ضمن ايه بالنسبه للرياضه اللي هو بيمارسها؟ هو مش بيمارس رياضه كره القدم؟ أيوه. جميل. ورياضه كره القدم بتتطلب حاجه اسمها احماء، من ضمن الاحماء الجري. هل الجري هنا يعد رياضه مستقله؟ أيوه. متاكده؟ يعني لعبت كوره نادي الاهلي هو مثلا. بيقول لي التدريب بيبتدي بالجري المنتخب. لمدة 20 دقيقة، هو قال لك. وبعدين بيمرروا الكورة لمدة 30 دقيقة. ايوه، كلام جميل جدا. كل ده عشان ايه؟ كل ده اسمه ايه؟ تدريب. طيب عشان اتدرب اجيب اللاعب من بيته اقول له انزل الملعب العب على طول، ولا لازم يسخن الاول؟ لأ، في تسخين. بيسخن الأول. تسخين اللي هو اللي بنسميه بالبلد كده، بيتدرب كده وايه، بيسخن قبل الماتش عشان ايه؟ جسمه يتهيأ يعني. فالجري من هنا من ضمن جزئيه خاصه بمين؟ بالتدريب بتاع الكوره. وليس الجري ان انا ادخل سباق جري مع زمايلي فاصبح رياضه مستقله. ده فرق بين ده وده. هي الجوجنج فعلا لو مستقله واتكلم عنها لوحدها، لكن هو بيتكلم انا عن الجري مش بتاع رياضه الجري نفسها اللي هو بالسباق لا، ده بيتكلم عن احماء نفسه. وبالتالي حصل بس هنا مشكله ايه؟ تداخل المعلومات عندك في جزئيه ان احنا لازم نفرق ما بين كلمه الجوجنج كرياضه والجوجنج هنا كايه؟ كتسخين واحماء بالنسبه للعيبه دول. طبعا هو هنا بيتكلم على الفوتبول واتكلم عن الاسكالات. اصبح كده هنستبعد الجوجنج. نرجع تاني للكتابات بتاعتنا. مم. هتبقى آخر واحدة بقى هتبقى أكيد. اخر واحده، ما خلاص بقى هي كمان ما تغيرهاش كلام، وفعلا هي دي كانت اخر واحده. بس انا قلت لك لما بتقول لي الجوجنج الجري والفوتبول والاسكالات، قلت الله دول ثلاثه على كلامك انت وتحليلك. فهيحصل لك في الامتحان وانت بتراجع اجاباتك هتقولي الله ده انا ذكرت ثلاثه من هنا اثنين ازاي؟ هتبداي تعملي الغلط مع انك انت كنت مختار صح اصلا. يعني انت اخترت صح، بس هترجعي تاني للخطا وانت بتراجعي فتقولي لا ده انا دول ثلاثه مش اثنين. لا، فانا بوضح لك اللبس فين. ماشي. جميل. نبص على الثانيه. بيتكلم طبعا هنا ب 89% des Français âgés de 15 ans et plus pratiquent une activité physique. Les sports préférés des Français sont la marche, natation, ski, football, pétanque et spécialement le tennis. Les Français pratiquent un sport au moins une fois par semaine et ils font du sport par plaisir, mais aussi pour être en forme et pour avoir une bonne santé. En général, les sports sont classés par catégorie. Par exemple, athlétisme, la course à pied, le tir à l'arc, بدي أمثلة يعني. Sport collectif entre deux équipes, handball, football, volleyball, الكلام ده. Sport de raquette, tennis, ping-pong, squash. Sport nautique, natation, le plongée. Sport de glisse, تزحلق يعني سكي وسيرف ولوج. كل ده خاص بالتزحلق يعني. طيب. ده كده محتوى الموضوع الثاني ده والمعنى اللي هو عايز يوصله. نبص على الاسئله بتاعتنا. ناتاسيون ايه تاني؟ سبور. اتفضلي خدي وقتك برضه. آخر واحدة. اخر واحده طبعا لان المفروض ناتاسيون ده حتى ممكن ما ترجعيش للقطعه، سؤال عامي معروف. نوتيك اللي هي ما ايه. ماشي. يبقى اخر واحده هي الاجابه الصحيحه. Pour faire du tennis, il faut. أول واحدة. اول واحده عندنا. لان التنس محتاج راكت. Pour être en forme, les Français. تالت واحدة. ثالث واحد pratique au moins un sport، بيمارسوا على الاقل رياضه. جميل جدا. سؤال مش واضح فوق. سؤال il faut il faut deux équipes pour faire. تالت واحدة. ثالث واحده فوتبول طبعا اللي هي بتحتاج الاثنين. Le volleyball est un sport. تالت واحدة. ثالث واحده كولكتيف طبعا. التكست بتلاحظ ان بعض الاسئله مش محتاجه ان نرجع للقطعه، معلومات احنا عارفينها وثابته. ثالث واحده مم. طبعا. ده اول واحد اللي فوق برضه ثالث واحده. تكست بار. أول واحدة. جميل جدا، رائع. ودي ايه اعتقد ان القطعه بسيطه وسهله بالنسبه لنا. طيب ده كده ايه